رسول الله سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك، يا نبي الرحمة يا خير الورى، أنت نور الله في هذه الدنيا. قلبي ينادي باسمك يا مصطفى، وعيني تبكي شوقا للقائك، يا سيدي يا محمد يا كريم، أنت الشفيع لنا يوم القيامة. أشرق الكون بنور ولادتك، وتعطرت الأرض بذكر سيرتك، في قلبي حبك يا خير الأنام، وبذكرك يحلو لي الكلام. أنت أمين وأنت الصادق، وأنت للمساكين خير رفيقا، يا من بعثه الله رحمة للعالمين وهدى ونورا. أصلي عليك بكل محبة، وأرجو شفاعتك في الآخر، يا سيد الخلق يا مجتبى، أنت الهدى وأنت الرجاء، إذا ذكر اسمك ابتسمت روحي، وسكنت أحزان قلبي الكثير، في طيبة تسكن أجمل ذكرى، وفي روضتك يحلو الدعاء. يا حبيبي يا رسول الله، أنت نور العين وراحة القلب، أنت الذي علمتنا المحبة، وغرست في الأرض أجمل خلق. ما أجمل الصلاة عليك دائما، وما أعذب ذكرك في الليالي، يا من أضاء الدنيا بنوره، صلى عليك الله يا هادي، في سنتك نجاة أمتنا، وبهديك تحيا أرواحنا، يا رسول السلام والهدى، يا منبع الإيمان والتقى، أنت الحبيب الذي نرجوه، وأنت الشفيع إذا اشتد الحساب. نسأل الله جمعا بك في جنات الفردوس، يا أحببنا صلى عليك الله عدد النجوم، وعدد ما غردت الطيور، وعدد ما هبت الرياح، وعدد ما
سبحت البحار. يا مصطفى يا خير البرية، يا من له تشتاق القلوب، سلام عليك في كل وقت، وحبك يبقى في الصدور. اللهم صل على محل الله أنا بالغي وصحبي أجمعين، واحتنوننا بخطئه يا مار الضلال يتولى